السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد في الدرس الثالث ديال الحصص التطبيقيه او الدروس التطبيقيه فيما يتعلق بالخبز والحلويات. اليوم ان شاء الله جينا نتكلموا لكم على لي بات مونتي. كيف ما كنعرفوا لي بات مونتي واحد المجموعه ديال لي بات اللي كيبازيو المونتاج ديالهم كيبازيو على لي بلون دوف او لي زو اون جينيرال، لان البيض اونتي فيه بيض البيض. دونك بالضبط اليوم غادي ندويو على لا بات جينواز وغادي ندويو على لا كريم شونتي، وغادي نشوفوا بين لا كريم شونتي ولا كريم فويتي. فان كونت غادي نمونطيو ان شاء الله اون فور نوار، دونك غابه سوداء اللي غادي نحتاجوا لها هاد القالب هذا، دونك هاد السيركل هذا. دونك فور نوار كيف ما كتعرفوا هي واحد الكونترومي اللي هو كلاسيك اللي كيتكون لينا من لا بات جينواز وكيتكون لنا من لا كريم فويتي. ولا ديكوراسيون كنحتاجوا لي كوب شوكولا اللي غادي نشوفوا كيفاش يصاوبوا لي فاصاد او لي كوب شوكولا بواحد الطريقه اللي هي سهله ومبسطه. دونك بالنسبه للجينواز غادي نحتاجوا 200 غرام ديال الدقيق، 50 غرام ديال الكاكاو. علاش 50 غرام الكاكاو هنايا؟ لان غنصاوبوا عجينه يعني ديال جينواز كحله، لان عندها علاقه بلونترومي. دونك ديما لابيلاسيون او التسميه ديال الكاطو كتكون عندها علاقه بالمكونات. غنحتاجوا كذلك 250 غرام ديال السكر سمول، وغادي نحتاجوا 8 ديال البيضات اللي ديجا درناهم في الباتو ديالنا. بالنسبه للجينواز نقدروا نستعملوها كحله او نقدروا نستعملوها بيضاء في بعض اولا في زوت كونترومي، يعني في واحد الحلويات وكريم. دونك بلاصه هنا بغينا نصاوبوها بيضاء نقدروا نحذفوا هاد 50 غرام ديال الكاكاو وتنخليو لا غوسيت دو باز 8 ديال البيضات، 250 غرام سنيده، 250 غرام ديال الدقيق. دونك غادي ندوزو نبداو الجينواز ديالنا. دونك اول حاجه كنديرو كنحاولوا نخليو البيض ديالنا كيتمطر بوحدو حتى كيولي لنا خليط متجانس. عاد كنزيدو سنيده اولا سكر سمول كومبلوي. دونك كومبلوي المقصود بها بحال شتا شويه بشويه في الفرن. الجينواز ديالنا باش كنعرفوها ولا الخليط الاول باش كنعرفوه راه واجد ولا لا، ملي كيولي ليا هوموجين دونك الفوليوم كيتريبلاي كيطلع لنا الفوليوم ديالها وكتولي لنا الكولور ديالها بيضاء. كاينه نوتر ميثود خصنا نحيدو نوقفو الباسين ديالنا وكنهزو لو فوي وكنشوفو واش لاباري دارت لو بيك اولا لو فيغون، يعني دارت لنا واحد الخيط. دونك تما كنعرفوها راه واجده. بالنسبه لدرجه الحراره اللي كنطيبو فيها الجينواز 180 درجه الحراره لمده ديال 10 ديال الدقائق. ملي كنخرجوها من الفران تنحاولوا نخليوها تبرد شويه، ابخي عاد كنقطعوها على حسب يعني القالب اللي عندنا كيف ما موجود عندكم في الدار. نحاولوا نزيدو في الفيتاس. الجينواز يعني قبل الطهي ديالها نقدروا الا بغينا نديروا شي حاجه كروكون ولا كروسيون نقدروا نديروا شويه ديال لي زامون ديفيلي او شويه ديال البيبي دو شوكولا او شويه ديال يعني لي نوار اللي كيعطيو تعريفات صغار. دونك هذا جوست باش نحصلوا على واحد اللوغو اللي هو كروسيون مقرمش. دونك مادام راه خصنا نطلعوا الجينواز ديالنا، دونك مازال ليها واحد شويه. دونك لو بيك هنا مازال ما عطاناش بالنسبه لي سو باش يتمونطاو لنا يعني فاسيلمون او يتمونطاو رابيدمون يتمونطاو لنا بالزربه. دو بريفيرونس يكون البيض عندنا طومبيري سا فدير بالاحسن ما نخرجوش من الثلاجه ونخدمو به، تنخرجوه بواحد نص ساعه كما كان من الثلاجه حتى كيشد لا طومبيراتور امبيونت اللي كاين عندنا في لاتولي. ابخي هاد ديك الساعات كنمونطيو، سينو كنديرو واحد طورشون اولا سيف اولا شي فاصون ديال باماري دونك باش كنسخن الباسينه ديالي على الجناب. ولما سخنا ديال الباسينه بيان سور البيض كيتمونطا لنا بالزربه ا كونديسيون لا طومبيراتور ما خاصهاش توصل ليا 50 55 درجه حراره، لان الا وصلتنا 50 55 درجه حراره انا كنقدروا على البيض كنقدروا
نطيبو كتسمى لنا لا كواغولاسيون دي جو. فهاد ليطاب بالضبط كنتاكدوا ان الجينواز ديالنا راها واجده. كيف ما كتشوفوا معايا هنايا عطاتنا لو بيك. لو بيك هو هذا. دونك كيف ما كتشوفوا معايا خيط واحد اولا المنقار. دونك راه كنعرفوا الجينواز راها تموطاس وراه هي واجده. دونك غادي ندوزو دابا نشوفوا كيفاش نزيدو لا فارين ديالنا مع الكاكاو بلا ما نطيحوا لا فارين. دائما خصنا نحافظوا على لو فوليوم حيت الله عليه. دونك دابا غادي ندوزو نشوفوا كيفاش نزيدو لا فارين مع الكاكاو نزيدوها على الجينواز بلا ما نطيحوا. دونك اول حاجه غادي نحتاجو واحد لو طامي بريفيرونس يكون بحال الشكل هذا انه بلي براتيك. باش نحاول نكب لا كوت ديالي كلها. سينو خصني نغربل من الاول ونوجد الطاقه ديالي تكون مربوط. غادي نحتاج السباتول. فوالا دونك غادي نسوكودري شويه وكنحاول بلا سباتول. دونك تندخل هاد لا بودر كندخلها لاباري. دونك تندخلها اون ميم طون خصني ندور لا سباتول ديالي من تحت لفوق. دونك كنقولوا انكوربوري اون كوب. دونك اون كوب كنطلع وتنهبط. دونك باش كنحافظ ديما على داك الهواء اللي دخلنا للعجينه. بالنسبه للاستعمالات ديال لاباط جينواز دونك نقدروا نستعملوها بزاف ديال الحوايج. نقدروا نصاوبوا فوري نوار كيف ما قلنا، بيسكوي رولي، سنغافور، فريزي. دونك بزاف ديال لي زونطرومي اللي نقدروا نصاوبوهم على باز ديال العجينه ديال جينواز. يديك فقط اننا العجينه جينواز قبل ما نساليوها دونك خصنا ضروري نكونوا سخنا الفران ديالنا ووجدناه باش ما نقطعوش لاباري. غادي نبقاو بهذه الطريقه هذه حتى نساليو العجينه ديالنا ونرجعوا نشوفوا معكم الطريقه كيفاش غادي نطيبوا لاباط ديالها فوق الطاوله. دابا غادي ندوزو نشوفوا الجينواز ديالنا. أحسن نستعملو لاكون بوغ راكلي هاد لاباسين. فوالا ابخي كنحتاجو اون سباتول دونك باش نطيطاليو العجينه ديالنا. غادي نكملوا بهذه الطريقه هذه ونرجعوا نشوفوا معكم البقيه ديال العجينه ديالنا. دونك تنحاول ما امكن نفنيو دونك لاباط ديالنا والجناب كله. دابا كيفاش تشوفوا معنا هنايا. دونك بالنسبه لاباط جينواز جوج ديال الحويجات اللي يقدروا يخسروا لنا ولا يضيفوا لنا. المهم فاش كنبغيو نزيدو دونك لا فارين وفاش كنطيطاليو لاباط. دونك الا بقينا تنطيطاليوها دونك تنديو نجيبو بزاف لاسباتول ديالنا هذاك اللي دخلنا العجينه كله ممكن يطيح. دونك لاباط جينواز هنا في هذا الوسط هذا راها واجده. انا غادي ندخل عليها بعض التحسينات دونك باش تعطيني واحد يعني في الديغوستاسيون تعطيني واحد شويه ديال البورسيون شي حاجه اللي هي بروبون. دونك غادي نزيد عليها شويه ديال هاد ليكيب شوكولا متوفرين تما في السوق. دونك حتى لكم بشكل عشوائي. فوالا ومن بعد كيف ما قلنا غادي نطيبوها بدرجه الحراره 180 لمده ديال 10 ديال الدقائق. دونك غادي نخليو لاباط ديالنا طيب وغادي ندوزو نصاوبو مجموعين. دونك
دونك السيرو اللي كيتسمى السيرو ماترون. دونك السيرو عندنا فيه الماء واحد السكر اللي هو هذا. بالنسبه للبارفان نقدروا نديروا بارفان كيف ما اللي عندكم ديسبونيبل في الدار. انا اليوم غنديرو بارفان ديال الكاكاو علاش كان انا ديجا عندي واحد لو كاطو اللي هو محتاج فيه ولا فيه ديجا الشوكولا فيه الكاكاو. دونك غادي نديرو بلا فوت الكاكاو. بالنسبه للروسيت ديال السيرو اللي عندنا قد الماء قد السكر وكنزيدو ليه كريير ديال الكاكاو. كما كتشوفوا هنا ديجا عبرنا الماء والسكر ديالنا. دونك غادي نديروهم يطيبوا فوق العافيه درجه الحراره تكون ميله حتى يذوب ليا السكر. البروجيكتيف هنايا السكر كيذوب لا كولور ديال السيرو كيتبدل واحد شويه. ابخي عاد نزيدو ليه الكاكاو تنخلطو يعني الخليط ديالنا مزيان تنخلو بيان سور حتى كيبرد كيما جوج ديال لاباج مزيانه ونرجعو نشوفو معكم الطريقه ديال المونتاج ان شاء الله. حتى نخلطو كيفو معايا بعد ما السيرو ديالنا نلاحظوا ان اللون ديالو تبدل ولا ما بقاش واحد اللون اللي هو ابيض. تنحاولوا بهذا الليطاب هذا نزيدو معلقه ديال الكاكاو ديالنا ونحركو من جديد. كنحصلوا على واحد السيرو اللي هو اللون ديالو اسود ولكن اللوغو ديالو حمراء محمر واحد شويه بالنسبه ديال الكاكاو ديالنا. بحال هذا السير ديالنا هو خليه يبرد واحد شويه ونرجعو نشوفو لا تكنيك ديال المونتاج يعني الطريقه كيفاش نمونطيو فوق المونتاج. دونك من بعد ما وجدنا لي موازينا وجدنا السير ديالنا غندوزو لا تكنيك ديال المونتاج باش نمونطيو في الفور نوار. يكون خاصنا جوج الحوايج لا كريم فويتي مع لي كوبو دو شوكولا. ندوي على لا كريم فويتي ونوجدوها. دونك لا كريم فويتي كيما كتشوفوا عندنا الباسينه دونك بارده. دونك باش نمونطيو واحد لا كريم فويتي او لا كريم شونتي الفو 3 شوز. دونك خاصنا اون باسين فرواد ها هي اون كريم فرواد حنا درنا باش تكون بارده. خاصنا واحد لومبيونس يكون بارد. بالنسبه للديفيرونس انت لا كريم فويتي ولا كريم شونتي سي كو لا كريم فويتي سي اون كريم فريش يعني قشده طريه مونتي سون سكر اللي كنحاولوا ندخلوا بها الهواء باش كيعطينا الفوليوم ديال السكر. بالنسبه للا كريم شونتي كنزيدوا فيها السكر من 100 حتى 150 غرام في الكيلو. حنا غنخدموا لا كريم فويتي ديجا عندنا السيرو حلو ديجا عندنا الجينواز حلوه والشكر حتى هو فيه لو سكر. دونك ناطوندو لا كريم تمونطا لينا غادي نبداو بالمونتاج. دونك اول حاجه كنحط يعني الكوش الاولانيه ولا البرومي ديسك ديال جينواز ديالنا. دونك تنحاول ندير ليها الكادر ديالها. دونك غادي ندوزو نفسكو جينواز ديالنا اولا تنقولو ان بيبي. دونك لاباط جينواز نحاولوا ما امكن اننا الكوش الاولانيه ما نفسكوهاش بزاف لان هي لا باز. بالنسبه لليوم غادي نصاوبو اون كريم اون فورينوار اللي هي كلاسيك يعني غادي نمزجو بين لا كريم فويتي وغادي نفرقوها بلا كريم غاناش. دونك كريم غاناش اللي شفناها في لا طارت شوكولا. خفيفه ديال لا كريم فويتي. ابخي غنديرو الجينواز الثانيه ديالنا غادي نفرقوها بلا كريم كاناج وغادي واحد الباسيس واحد اللي هو يكون طافي خلطنا لا كريم شونتي مع لا كريم كاناج. ابخي غادي نديرو لو تروازيام كوش وغادي نواصلو لو برومي ديالنا كله بلا كريم فويتي وندوزو مباشره نشوفو لي كوب دو شوكولا ديالنا كيفاش ممكن نصاوبو. لا كريم يعني تقدروا تسولونا شنو من الماركه ليسونسيال قشده طريه كيبقى لو شوا ديال كل واحد على حسب لوغو دونك على حسب دونك لا كاليتي ديال لا كريم. بيان سور لا كاليتي ديال لا كريم كتمشي مع لو بري دونك ديما تنشارجيو تنقلبوا على لا كاليتي اي لو بون بري.
بريسك هي واجده. فوالا دونك كيف ما شفتوا لا كريم ديالنا مونطيه واجده مزيانه. دونك عطينا لو بيك. هذا باش كنتيستيو اي حاجه موسوس او دير البلون دوف والنيج يعني لي تخوا سورتي لي ميريك اولا لا كريم فرويتي ديالنا. بالنسبه للمونتاج دونك نقدروا نستعملوا سباتول اللي كيقدر يخدم سباتول دونك مزيان. الا كان الكادر عندنا صغير نورمال خصنا اون سباتول كودي. الا ما عندناش نقدروا نكتفيو نخدموا كوير. دونك غادي نخدم لكم بلا كوير دونك باش نسهل عليكم الموريا. فوالا كان ايطالي. بالنسبه للمونتاج كنحاول ما امكن انني نبدا من الجناب على حسب الفينيسيون باش نديمولي لونطرومي ديالي يجيني مفيني من الجناب كيف ما كتشوفوا معايا هنايا. فوالا ندير واحد شويه ديال الكيف الشوكولا باينه باش يكون واحد المارياج ديال لو غو في المومون ديال ديغوستاسيون تبين شي حاجه كروكون وشي حاجه مولو. دونك تندوزو نديرو الطبقه الثانيه ديال الجيمواز. الطبقه الاولى كديرو على التوجيه ديالها لان هاد التوجيه اللي كتكون مع درجه الحراره بيان سور كدير واحد لاكروت اللي هي خفيفه كيف ما كتشوفوا وما كتمصليناش السيرو بزاف. باغ كونطخ الا قلبناها دونك هاد التوجيه اللي كتكون من هاد الطاوه دونك هادي كتشرب لنا السيرو بزاف. دونك تنحطوها بهاد الطريقه هادي. فوالا دونك تندوزو في الزبوب الجينوزا ديالنا عرفتي للتذكير فقط على السيرو ديالنا كيف ما وريناكم في الاول ديال الفيديو درنا فيه شويه ديال الكاكاو دونك متنساوش عندنا ناكلو كذا. فوالا ودابا غادي ندوزو نحطو اولا نديرو على دوزيام كوش ديال الكريم ديالنا اللي غادي تكون كانش. فوالا كيف ما قلنا دونك الطبقه الثانيه غادي نديروها كاناش اللي ديجا صوبناه وجدناه وديجا تكلمنا عليه في الفيديو ديال لاطاق الشوكولا. دونك كاناش اللي عندكم موجود تقدروا تستعملوه. غادي نديرو واحد لاكوش اللي هي خفيفه ديال الكاناش. نحاولوا نطيبوا اللاكوش ديالنا بالكاناش. كيف ما قلت لكم نورمالمون خصنا نطيبوا بلا سباتول. انا حاولت نخدم لكم بلا كوير باش نسهل عليكم الموريا. اذا ماشي كلشي غيكون توفر عنده الماتيريال في المنزل ديالو. فوالا في الاخير غادي ندوزو للطبقه الثالثه ديالنا. بيان سور حتى هي تنديروها فوق الغزيره باش كتشرب لينا السيرو مزيان. دونك الطبقه الثالثه تنحاولوا نبريسيو شويه من بعد تنديرو على السيرو ديالنا. دونك دائما السيرو بارفيمي بالكاكاو يعني ولا اروماتيزي بالكاكاو اللي درنا فيه شويه ديال الكاكاو. فوالا تنحاولوا ما امكن نيكاليزيو الجناب ديالنا. دونك هنايا كنحاول نبريسيو شويه باش كنحصل على نفس النيفو ديال المول اللي عندي ولا القلب اللي عندي. في حاله اذا كان العكس يعني الجينواز خرجت بيضاوات شويه دونك كاينه اون اوتر ميثود غادي نوريها لكم ان شاء الله. يعني يكفي اننا نطالب لا كريم شونتيي ديالنا حتى باردون لا كريم فويتي حتى المومون ديال الديموراج ملي كنبونسو لي كوكو الشوكولا وتنعاودو نديرو واحد لاكوش تري فين دونك باش نفينيو. فان كونت كلشي غادي يتبقى لينا بالشكل.
هذا كيف ما تشوفوا معايا، وغندخلوا على الكونجيلاتور تستراح واحد ساعه حتى ساعتين ديال المكانه. ابخي غادي نرجعوا ان شاء الله نوجدوا لها لي كوكو الشوكولا ديالها ونفينوا ان شاء الله. دابا غادي ندوزو نشوفوا لي كوكو الشوكولا ديالنا. في حالة إلا ما عندناش يعني الخام، أنا نعطيكم جوج ديال الطرق كيفاش تخدموا الكوكو الشوكولا فوق الماء الخام، كيفاش تخدموه فوق البابي كويسون. دونك أول حاجة الخام يكون مسؤول فيه شي قطرة د الماء، الماتريال تا هو سباتول ديالنا نعطيكم فيها شي قطرة ديال الماء. دونك تنحاولوا نطيبوا الشكر ديالنا بهاد الطريقة هادي. بيان سور إلا استعملنا شوكولا ريش دونك خاصنا لا ميزو بور الشوكولا أولا الطاباج. دونك الشوكولا ريش أولا شوكولا غني بالكاكاو، تكون فيه واحد النسبة ديال الكاكاو. دونك باش نكالكوليو الضرر ديالهم يكونوا غنيين يكون الشوكولا أبوان، خاصنا نديروه بدرجة الحرارة 50-55. دونك كنديرو التبريد ديالو يعني بما يسمى بالطاباج 27-28. وكنحاولو نديرو له ريشوفاج يعني كنعاودو نسخنو بدرجة الحرارة 32 كنخليوه ستار عاد بإمكاننا نخدمو الشكرة ديالنا. دونك هذا ميزو بوان هذا كعطينا بزاف ديال الحوايج. أول حاجة لابيونس المعان، كويليتي الشوكولا يعني كيكون ساهل الأكل. وثالث حاجة اللي هي مهمة يعني ديمولاج شوكولا فاسي في حالة إلا استعملنا الشينو. كيف ما كتشوفو الشكرة ديالنا أننا استعملنا غير شوكولا 5 عادي. دونك هنا تنخليوه يبرد شوية ندوزو نشوفو الطريقة الثانية اللي غادي نحتاجوهم بجوج بهم. الشكر ديالنا على حسب المورسو ديال البابي كويسون ديالنا. دونك نقدروا نحتاجوا واحد لومبور بياس بحال هذا، عمليه سهله. دونك تنجر الشكلاط بطريقه سوفاج دونك كيف ما جات بهذا الشكل هذا. دونك تنحطوهم دو كوتي. دونك بعد ما جبدينا الكاطو ديالنا وجدنا لي كوكو الشوكولا كيف ما كتشوفوا، دابا غندوزو للطريقه ديال التزيين ان شاء الله. دونك اول حاجه غادي نستعملوا لي كوكو الشوكولا اللي ديجا وجدناهم في بابي كويسون. نحاولوا نحطوهم بطريقه ديال السوفاج.
كنسالو لي بور ديالنا دونك تندوزو جوج جهات باش نحاولو نطوطو الشوكولا ديالنا بطريقه عشوائيه. لوبجيكتيف عندنا دايما هو لا كولور بلونش ديال لا كريم فويتي ما خصهاش تبان، يعني كلها خصنا نعطيوها بالشكاط. ومن بعد ان شاء الله غادي نزينو لي سوريز. غادي نوريكم واحد التكنيك اللي هي جديده كيفاش نغسلو على لي سوريز يكون فيهم هذاك لاصوص ديال الثلج. بيان سور نقدرو نستعملو فيهم نواة الكوكو او لا سكر كلاصي او لا شوكولا رابي. غادي نكملو بهاد الطريقه هادي ونرجعو نشوفو الشكل النهائي ديال الحلوه ديالنا ديال اليوم الفوريه. دونك دابا غادي ندوزو نفينيو الحلوه ديالنا. غنحتاجو شويه سكر كلاصي دائما واحد الوكر اللي يكون خفيف. غادي نسوقو على المطرومي ديالنا بهاد الشكل هذا. فوالا من بعد غادي نحتاجو لي سوريز ديالنا. نقدروا نديرو دي غوزاس لا كريم كاناش. دونك بالنسبه لهاد لي سوريز انا غادي نوريكم دابا الطريقه كيفاش صوبتهم، لان كيحتاجو شويه ديال الوقت خصهم يدخلوا للثلاجه. فوالا دونك الشكل النهائي للكادو ديالنا هو هذا. بالنسبه لي سوريز غنحتاجو كاناش يكون ديجا نطلق واحد شويه كيف ما كتشوفوا. علاش كاناش باش نيفيتيو اننا ما يوقعناش هذاك لو شوك تيرميك، حيت الا استعملنا الشكلاط نقدروا كنخرجوه يعني غادي يبرد لينا بزاف. دونك الكاناش كنحاولوا نطرومبي اولا تنغطسو لا سوريز ديالنا. كندوزو دابا المرحله الثانيه ديال ليكوتاج. دونك كنيكوتيو كنحيدو الكوتاج ابخي دونك تندوروها لو شوكولا رابي. كيف ما ممكن نديرو نواة الكوكو. على هذا الشكل هذا. دونك نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. نتمنى الطريقه تكون واضحه ومبسطه. بصحه وراحه، انتظرونا في الفيديو الجاي ان شاء الله.